صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في قناة ملكة كويزين. فوالا يا حباباتي، شوفوا هذا هو الفطور اللي راح نديرو اليوم. شوفوا قتلات دي واش يقول لهم لي كتلات واش يسموهم راحوني كاع. فوالا مع درت خبز مطلوع ودرت شليطه. فوالا هذا هو الاخر. بقى الاخر الحاجه تاع البارح. شاهدكم في الجنه يا حباباتي. جيت نشترك معكم هاد النعمه الحبيبه، الله يدومها علينا وعليكم ان شاء الله. فوالا شوفوها كيفاش، وداك الخبز كيفاش جا ما شاء الله. شوفوا هذا درتو في الكوشه، انا نديرو داخل الفرن. ما نكذبش عليكم، لو كان زدت الفلفل الحار لي بيموندو راه ميتشوى من الداخل، ما عليكم بالشويان. ودرت له دار معدنوس، ودرت له اسمو، درت له شويه زبده باش تقعد شويه فيه لاصوص. انا ما نقريش في المقله، انا حكيت لكم بوركوا باش ما نديرليش دروك السبوكات والدنيا. هاد الكوشه دوك نغسلها ما فيها ني طريش ني والو، ماشي كيما تقلوه تاع كاع المركاز والكوتلات اكسيتيرا هادو مسمن نيتو يطلقوا بكل خفاف وما نهضرلكمش حاجه تاع القليان كاع تطلق واسبون. دوك يا حباباتي لا كنت تبعوا فيا يعطيكم الصحه ومرحبا بكم، يعطيكم الصحه. واش نقول لكم، دوك تشوفوا هذا الخبز كيفاش جا. فوالا شوفوا الخبز كيفاش جا ما شاء الله. شوفوا كيفاش جا الخبز، جا ما شاء الله. شوفوا كيفاش جا الخبز، جا مخالف، جا رطب. شوفوا كيفاش جا، هاوليك الخبز كيفاش جا. شوفوا كي لي بونج يزيدوا لي بلاصتو. تشوفوا فوالا هاوليك. شوفوا راح نديروا مطلوع. كنت ثلاثه نهضر نسيت ما وريت لكمش. درت زوج وانا نقول بهذا البول هذا. ديروا البول اللي تحبوا نتوما تفاصون، لا ديروا بزاف ديروا قليل، البول صغير لا ديروا بزاف ديروا هذا باش نقول لكم زعما البول كبير ولا صغير على حسب الاخر تاعكم في هذه العائله تاعكم. ولا كبير يجوك قليل العجين، لا كبير الا كبير يجيكم كبير على حسب من الخبزات اللي ديريهم. لا انا درت زوج فارينه هكذايا وزوج دقيق رطب، ودرت زوج مغارف حليب لحظه وزوج نتوما عندكم الحظه، حنا عندنا هدايا. فوالا لي دومي كريمي روجيلي هدايا، نتوما الحظه عندكم كيف. الوغ زوج هكذايا مغارف تاع عشا، زوج مغارف تاع لا ليفور بولونجير، واش يقولوا له، ومغرفه تاع الشا هكذايا تاع واش يقولوا تاع السكر، ونص مغرفه تاع الملح تاع العشاء. ودوكا درت واحد وهذا التالي تاع الماء دافي. فوالا نبداو نخلطهم. هما نورمالمون هادو هكذا تكون نزيد زوج تاع الزيت. نورمالمون يتخلط هذا بغا ميكسور. انا ما نديرش نديرو في الروبو، ما نديرش بغا ميكسور، باسكو هذوك اللي يديروا في بغا ميكسور يديروا داك واش يقولوا سميو لي عليه، يديروا دقيق مويان يبقى باش هذوك لي غران تاعو يواسيهم كاع يديك هذاك بغا ميكسور. انا ما نديرش بغا ميكسور، ندير هكذايا. فوالا دوك ندير زوج مغرفات تاع الزيت. خاكم معايا دوك عندكم كنت تسمعوا. فوالا حبيت ندير مطلوع، مازال ما درت والو، كنت غير البناكيتو. دوك ندير زوج مغارف تاع نبداو نديرو. راح نزيد شويه ما برك ما. فوالا هكذا. وندير زوج كي نديرو داخل الميكسور ندير له زوج مغارف تاع الزيت ونخليه يدور. باسكو الميكسور لازم له هكذا. هذه واقيلا نقسمها على زوج، باسكو الميكسور ما يلزموش حاجه ثقيله، فهمتوني؟ اللي قلت لكم داك النهار وبا حاجه ثقيله. ندير هذا النص ونعاود النص الاخر. هنا ندير مغرفه وهنا ندير مغرفه تاع الزيت. نبداو ندير لها مغرفه تاع الزيت.
هذاك قد ما يكون تقولوا بالك طريري ما بالك دوك ما تخافوش منه باسكو بقى يشرب، تخافوش منه بقى يشرب، تقولوش زعما وجاري وهادي نو، بقى يشرب خموش كل ماشي ماركين بالعجين يقولك بالك او بزاف مواسي نو يتوسع يشرب، يزيد تعطيلو الطراوه يزيد يطرى، فهمتوني، يزيد يولي طريري. قد ما يكون انا ساعات تقولي نديرو مبربط، تقولي ولا لا هذا واش راح يرفدو، ويا اختي يشرب، انا نقول لكم يشرب. كندير شحال من ساعه درتو باش كندير الاخر نديرو مقد الو برا زيرو فوالا، هذا نديرو 10 مينوت هكا، ولا باش الاخر نديرو 10 مينوت فوالا، نديرو هكذا. هذاك التحتاني نردو للفوقه باسكو هادو لي بيتخان هادو لازم هكا، لازم تفاقديهم، لازم سي با زعما غير هكداك دوك، ماشي غير هكداك برك فوالا باش يزيد في يدي كتتلاصق. والزيت قد ما ديروا الزيت زعما ما تندموش، ما دير لها والو، الزيت طريها الزيت فوالا. تاع لتحت نردو الفوقه. نقول لكم انا لي بيتخا عندي صافي هذا وهذا الثالث، ما تكسروليش ولا بعد الشر، عطيتهم ماشي عطيتهم للناس، عطيتهم لا فامي. واحد ديتو للبلاد لبنتي جديد حمر يدي العقل، و باسكو كي خلاصو ما صبتش الماركه هذيك ديت لها هذيك، كي جات ماركه اللي حبيتها زدت شريت اي فوالا. دخلوا لي معاكم فوالا. حبايبي كنت ثلاثه ما وريتلكمش هاد الزوج اللي قرصتهم، هم ليك ثلاث زوج، وهذه الثالثه ما وريتلكمش والله. هايلك وريتلكمش باسكو اختي حكموني بالهضره، يا اختي والله تحبي تصوتي غير شغلك ما ديريش، استناي دوك استناي والله العظيم. هاني حندير دوك هذه نقرص هذه، هايلك نقرصها هكذا هاكو تشوفوا، هايلك يا اختي الحبيبه، يا اختي اليه الله ندرس الله زعما شنو نقول لك. هايلك نزيد هذه بسم الله. هدر يا اختي، ما يكملش من الهضره ولا لا تقعد. علي خلوني طونكيل وحده قد خلوني كونكيل فوالا. هكذا درت 3 الخبزات. هذا نروح ندير لاسبيراتور ما بيد يخمروا، نبدا نطيب فيهم بالوحده ان شاء الله يجوا ملاح. درتو العجين بالطبع وابخي جو سي با. رققتهم بالعين باش ما يجوش خشان، ابخي جو سي با ما يقعدوا هكذا ولا. لازم نغطي هادية بالطراشة، يلزم ما خاف واحد لازم يطرشولن، لابد يطرشولن ولا طرشوله. خليني نجبد كاع طرشنا هنا، هاوليك طرشول واحد حنزيد نجبد هدايا بزاف، ناخذ هذا بزاف فوالا. هاوليك فوالا نزيد هكذا، نغطي هذا هكذا وهذا هكذا. ابخي ندير معكم لي كوتلات، نديرهم في الكوشه. انا ديما شوفوا الكوتلات تاعي والمرياز، صدقوني جامي الكوتلات تاعي ولا واسمو نديرو
نديرو في المقله. على بالكم الكوتلات والكبده كي تقلوها، ولا نقول لكم كما يقولوا قبائل سواغي. باسكو علاش يطلقوا داك السبك هذاك انت ما تشوفيش، وداك السبك يروح دو بارتو، يطلع دو بارتو. الوغ انا سمحولي ديما ندير داخل الكوشه، ندير قطع الكوشه وندخلو داخل. جامي طيبتو هكذاك، جامي صدقوني باش راني نقول لكم. اللي نعرف روحي كيقول لي كيفاش ما تقليش المقله، ما تقليش المقله، انا ما نديرش داع ندير عبا بقى عليا نوض زاد قال نلقى فيها مي بصح السبك هذاك العزيز يا اما الحبيبه. السبك تاع المركاز اون دوسور، ما تشوفيش كيفاش يطلع فوق لاوط، يطلع منه يطلع فوق. انا ما نديرش داخل الكوزينه هاد الحوايج هادو، مي كومام الحاذر هكذاك ونقي موراه واش ما هكذاك ونقي. دوك ساي دي كونجيلا باسكو شي تربح العشيه نديرو في البلاطو، ما نديرو ني زيت ني ملح ني غيان جيتو. هو ديجا يطلق الزيت ويطلق الكرا ديالو. اي ابخي كي نجبدو نديرو له فلفل الكحل، دير فلفل الكحل، ولا انا ما نديرش فلفل الكحل، ناخذ بصح نتوما ديما فتاكل فلفل الكحل، دير فلفل الكحل ودير الملح فوالا، ودير تحب اغب دو بروفونس كيما تحبو فوالا سيت فاصون هكذايا. ومن بعد اكومباني مع لوبيا ماشطو شلاضه، طوماطيش شلاضه بولاد الدجاج، لي زو دور، مع نقولوا مع بطاطا فريت كيما تحبوا نتوما ولي الشوا تاعكم. فوالا هذا مكان دوكا هذاك يخمر كي يطيب نولي معاكم يا حباباتي. شوفوا يا حباباتي خرج من الاخر هذا البيغاكس واش عليه معاك باسكو ما عنديش واحد اللي طويل، حنديرو داخل هذا في الكوشه، ما نديروش دوكا حتى المعجوه 11 ونص نديرو. شوفوا حنديرو هكذا باش نقول لكم ني زيت ني والو غيان جيتو. فوالا هكذا حلو. هاد الشحمه اللي في الوسط هكذا، شوفوا هكذا. جو جي با نديرو الباحل في داخل الكونجيلاتور، مي بون واش عليه سي با غراف. هذا الشحمه هذه تاع الوسط برك نحيها لها، جيم با هكذا. شوفوا هكذا ني والو ما ديرو معاه، والو غيان جيتو غيان دو غيان، نديرو والو معاه. الشحيمه هذه نحوها فوالا. هنا الزيت هذه دوك ما تكفيش، قدموش تجيبي ما تكفيش باش ندير في السنيوه تاع واسمو، باش ندير في السنيوه تاع سمولي عليها تاع الفوق هكذا. نحطو هنا فوالا هكذا. نحيدو الشحمه هذيا راكم تشوفوا هكذا، ما ندير ني ملح غيان جيتو هكذا دوك نخليه هكذا دو كوتي هكذا. ابخي كي يخرج من الكوشه هو يطلق كاع الكرا تاعو، نديرو فلفل الكحل والملح، وديروا له لاغ دو بروفونس ولا واش تحبوا. ابخي اكومباني مع واش تحبوا لي فريت ولا سالاد ولا اللي تحبوا لوغي. مع الصيف هذا كيما نقولوا يا لي فريت يا بوم دو تير بويي دون لو سالي، يا سالاد فيرت. ابخي نتوما لو شوا تاعكم فوالا. ومن بعد نبلي معاكم باتي هاي الكره طيب شوفوها فوالا نطيب فيها فوالا. راح نقطع شلاضه ديك لاسبيراتور مازال مسيح، على بالكم الدار واش كاين فيها حتى من الصباح وانا نجدد فوالا هكذا. هاي راكم تشوفوا فيها هكذا. من بعد نولي معاكم فوالا يا حبيباتي. سمحوا لي على بالكم دوك ما كاش الكتله هنايا نحيتو باسكو علاش الفيديو حبس لي وانا ما كنتش على بالي. دوك السماتي تاع الكتله راحت، ما فقتش حتى عاودت واحده اخرى
واش نقول لكم يا حباباتي، ما نقول لكم غير هذا هو الكسره اللي درناها، وراكم شفتوا واش درت كاع فيها. دوك ما بقى لي غير نقول لكم ابونيفو لاشين ملكه كويزين، و رصوا على الجرس ويلحقكم كل جديد، والى اللقاء.